قاعدة عقل عليها وما عمرك تنساها. الله سبحانه وتعالى فاش كيبغي يقويك، فاش كيبغي يقويك وكيبغي يبين لك الحقيقة ديال الناس اللي دايرين بيك وكيبغي لك القمه، كيعطيك واحد الابتلاء، كيعطيك واحد الحزن، كيعطيك واحد الهم، كيجعلك انسان محطم فكريا، جسديا، معنويا، مرهق. هذاك الالم هو بداية التغيير ديالك. هذاك الالم ماشي هو نهاية العالم، لان الالم هو الحاجة الوحيدة اللي قادرة تغيرك للافضل. الالم والمعاناة والهم هي الحاجة الوحيدة اللي كتبين لك الحقيقة ديال الناس اللي دايرين بك، هي اللي كتكشف لك الحقيقة ديال راسك، واش انت واحد الانسان صبور وكتفوض امرك الله، ولا واحد الانسان دغيا كطيح. الله سبحانه وتعالى ما كيعطيكش داك الشقاء باش يشقيك. الله يريد بكم الخير، الله يريد بكم اليسر. الله كيشوفك واش غادي تصبر على داك الابتلاء ولا دغيا غادي تخلي الشيطان يقنطك من رحمه الله. والله عز وجل في كتابه العزيز شنو كيقول لك؟ قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا والله سوف تفرج. وهي ماشي هضره، والله ربي تا غادي يفرجها، والحال ما غاديش يبقى على هذا الحال. انا حاس بك مهموم، قلبك مزير، ولكن هذا الشيء غيقويك. من بعد هذه الازمة غتخرج بعالم اخر، لان الانسان اللي كيدخل العاصفة ماشي هو الانسان اللي كيخرج من العاصفة. وخير دليل، اعوذ بالله من قلت انا، واحد الازمة صغيرة هي اللي خلاتني تشوفني انت دابا. الازمة خصك تاخذها كحافز ليك في الحياة. قول الله عطاني هذا الابتلاء باش يبين لي الحقيقة ديال راسي والناس اللي دايرين بيا. لان الشخصية القوية لقاوها علماء النفس، وهي في الدين ديالنا باش كتقوى بالازمات. الازمات وداكشي اللي كتمر منه كيبني لك الشخصية ديالك. المناعة كتكتسب، خصك دوز من الدكاكه ودوز عليك الدكاكه باش كتعلم، لان اللي كدوز على الراس كتخلي la trace ابن عمي. وخليها قاعدة في ودنك، وستفرج باذن الله. وسلام عليكم.